السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. أهلا بالأعضاء الجدد. أنا نبيل وهذه قناة نابس. الفيديو تاع اليوم تكملة للفيديو الماضي. اذهب وشاهد الفيديو الماضي، سوف تجد رابط الفيديو هنا فوق أو تحت في صندوق الوصف. إذا في الفيديو الماضي كنا تكلمنا عن عرض لينكد إن بريميوم وكيفية تفعيله. أما اليوم سوف أريكم الخطوة المقبلة بعد تفعيل لينكد إن بريميوم، وماذا سوف نستفيد من لينكد إن بريميوم. إذا بمجرد تفعيل عرض لينكد إن بريميوم سوف يعطينا مزايا أو عروض شهرية. هذا الشهر أعطتنا لينكد إن 3 عروض، منها هيد سبيس وهو تطبيق موجه للمديتيشن للأشخاص الذين يبحثون عن راحة نفسية ولديهم ضغوط في العمل، فهو يوفر لك بمتكاملة ومزايا أخرى يمكنكم الاطلاع عليها. يعطينا 4 أشهر مجانية في هذه الخدمة المدفوعة. التطبيق الذي يليه وهو نوشن بيزنس. نوشن هو منصة ذكاء اصطناعي وتنظم لك. أنا لدي هنا ولكن لا أستعملها حقيقة. اختصار شديد عن المنصة، هو محرك الذي ينظم الفوضى في العمل. هنالك اشتراك للأفراد وهنالك اشتراك مجاني. هذا الاشتراك هو بيزنس، هو أعلى اشتراك، وهو يساعد فريقك على الابداع. باختصار هو مساحة عمل رقمية متكاملة تجمع بين الأدوات والملاحظات وشيء من هذا القبيل. العرض الثالث هو نورد في بي ان بيزك، وحسب ما فهمت انه يلزمني انني اكون مشترك في نورد في بي ان من قبل، لانهم سوف يرسلون لي كي، وهذا افعل به الاشتراك ثم اعود الى لينكد ان واطلب منهم تمديد الاشتراك. بعدها سوف يطلبون منك ان تضيف كي الذي حصلت عليه من قبل، ثم يقومون بتمديد اشتراكك الى 3 اشهر مجانيه حسب ما فهمت. واذا احد عنده معلومه يفيدنا بها في التعليقات. شيء اخر، بالنسبه للاشخاص الذين فعلوا لينكد ان بريميوم المجاني هذا ويريدون تمديد الاشتراك، أي تحويل إلى اشتراك مدفوع مستقبلا بعد التمديد، وهو استفادة من عرض لوفابل لمدة سنة. وشيء آخر أيضا لست متحقق منه، ولكن وجدت بعض التقارير وتعليقات تتكلم عن عرض أيضا يمكنك الاستفادة من مايكروسوفت 365 لمدة سنة، 12 مجاني. إذا عرضين بمجرد أنك تمدد اشتراكك على لينكد ان بريميوم. الخلاصة من هذا الفيديو هو أنه بمجرد أنك تفعل العرض الذي تكلمنا عنه المرة الماضية وهو المجاني مدة شهرين أو مدة شهر أو مدة 3 أشهر، يمكنك الحصول على هيت سبيس وهو تطبيق المديتيشن لمدة 4 أشهر مجانا، ونوشن بيزنس لمدة 3 أشهر. وبالنسبة للأشخاص المشتركين من قبل على نورد في بي ان يمكنكم تمديد عرض لمدة 3 أشهر إضافية مجانا. بالنسبة للأشخاص الذين لم يسعفهم الحظ في الفيديوهات الماضية وتحصلوا ولا فعلوا اشتراك أدوبي كلاود برو لمدة 4 أشهر مجانا، اكتبوا لي تحت في التعليقات وسوف يكون لكم فيديو مخصص لكيفية الاستفادة من 4 أشهر مجانية من أدوبي كلاود برو لمدة 4 أشهر، ومن ثم يمكنكم الاستفادة من عرض لينكد إن لمدة 3 أشهر مجانا بالنسبة، وعروض أخرى من أبسكيل ليست أيضا لمدة 3 أشهر، وكجابي لمدة شهر. وهنالك عرض آخر أيضا مجاني متوفر على أدوبي كلاود برو على منصة أدوبي. إخوتي، إذا استفدتم من هذا الفيديو ما تنسوش تخلون لايك وتبارطاجوا الفيديو، ونلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله وعرض جديد. السلام عليكم.